آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون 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 كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله फिर से देखिए वमलाइकतिही वकुतुबिही हा के नीचे क्या है जी, और वरुसुलिह जब वक्फ करेंगे तो हा को वाज़ेह करें आखिर में। फिर से पढ़ें कुल्लुन لا نفرق بين أحد من رسله फिर से لا نفرق بين أحد من رسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما फिर से पढ़ें ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به फिर से ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به फिर से ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين على القوم الكافرين على القوم الكافرين अब दोबारा से इन्हीं आयत को آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله फिर से لا نفرق لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها
फिर से फिर से पढ़े, हमजा को वाज़ेह करें। ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به फिर से रब्बना फिर से वरहमना पे रुके, फिर से वाफु अन्ना से पढ़ें। ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.